صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام عدن لياليا. فقالت فاطمة وهي تمضي مغضبة قد وجدت على أبي بكر وجدا شديدا ولكنها عادت إلى بيتها فتعللت بمرضها وحل بها المرض واشتد وانشغلت بمرضها رضي الله عنها فما خرجت من بيتها. قيل إنها هجرت أبا بكر بعد هذا، لكن فاطمة اجتنبت أو تجنبت الخروج من بيتها حتى لا تلقى أبا بكر. قيل إنها هجرت أبا بكر بعد هذا، لكن فاطمة اجتنبت أو تجنبت الخروج من بيتها حتى لا تلقى أبا بكر فتعرض عنه رضي الله عنها وأرضاها، فتركت الخروج وتعللت بمرضها وجلست في بيتها